اتاي ديال الفاخر. يا سلام، شي حاجة اخرى عاوتاني. مرحبا بالعزاز الغاليين. الله يكبر بيك. مرحبا بوليداتي. دابا انا لا حطيتي طيبو هاري الشوعه كولي ياك. لا انا عارفك، انا دابا علاش دابا درت لك دابا دايرة خطه، انا عارفك دابا اهم حاجة عندك هو طيبو هاري باش تقاول بينا. عطيك طيبو هاري وغناكل انا الكفتة. هاري لا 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 طيبو، بسم الله. وصحتك اسيدي. والفليفله حتى هي ها هي. السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك. ايوا جينا اليوم باش ندوزو واحد النهار اللي هو اليوم ديال الغديوه، نتغداو حنايا. الساعة خوكم الجلالي وقع ليه واحد العطب في البريويطه ديالو، مشى يقلب على ميكانيك مسكين. سبحان الله الظروف، فين يكون غادي بنادم، فين يكون غادي الانسان، وفين يرجع. راه هادشي عا فين مشاك الله، وتا كل اللي قسم لك الله، وفين ما مشى، فين ما سخرك الله غتمشي. حنا كنا جايين زعما كاينه باغا ندوزو هاد العشية هادي، قاول الوليد الصغير باغي يجي يصيد. كي شفتوا راه في الفيديو السابق وريتكم واحد الجباد، قلت لكم راه شراه ليه باه ودارنا حاله. هو جاي بغا يومين، اليوم 3 ايام، ومقطع مسكين مع 5 العشية باش يمشي في ال train. هو صدق مسكين دابا تيقلب على الميكانيكا خوتي العزاز. وانا راه اختكم الشعيبيه هي درت الفاخر، شعلت العويدات، وغادا نرد كويس ديال الماء، وغادا بطبيعة الحال ندوركم في الطبيعة. وراه دابا هذا الجو هذا سبحان الله ما بين البرد والصهد، الصباح تيكون كاس، تتكون السمرة طايحة. دابا هاد الوقيته هادي راه تقريبا 3، يلا خرجوا وليد من المدرسة، حتى يديروا la cantine تم خرجوا وليد من المدرسة، جا خلاص كبار، راه ما كاين لا قرايه لا والو خوتي، راه القراية راه حابسه، راه زعما هاد العام الله يعديها بخير وصافي، راه القراية ما كايناش. راه وليدات كبار شوية اللي الاعدادي والثانوي راه هما تيقراوش، راه حابسين خلاص. البنية الكبيرة اللي خدات الباك العام الاول راه كتقرا، والوليد اللي كيقرا في هذا اللي باقي عنده على الرابع هذاك راه كيقرا. ايوا اختكم الشعيبيه هي جابت الوليدات، الوليد الصغير دار لنا حال، بقى كيبكي البارح، قال لك نخرجوا دغيا راح الليل، ما زعما النهار دغيا داز. والبارح مشيت عند الوالدة ديالي، كنهير اليوم غادي يمشي مسكين، خسرت ليه البريويطه ديالو. نتوما عارفين الحديد لا كان قديم راه عدي وصافي، المهم هي وصلتك ما تعرفي فين غيحطك. الحمد لله على كل حال. وها هي اختكم الشعيبيه غادي ندير واحد الكويس ديال اتاي، بعدا نعمر بعدا اتاي قدامه ونشوفوه مشى يجيب النمرة ديال واحد الميكانيك العروبية اللي حنا دابا خارجين ليها. واحد السيد داز من هنايا من حدانا، غادي يوقع ليه يسقي ولا ما عرفت فين غادي، قال لنا راه كاين شي ميكانيك هنايا حدانا. ها انتم اخوتي راني نسيت هذا، نسيت السربيته وهذا المقراج ديال الفاخر سخون، وحنا دابا ضيبانين. علاش الطبيعة زوينة على حساب هكا. خلينا ناكل شوية يدير. ايوا خليكم معانا. تبارك الله على الشعيبيه. الله يبارك فيك اسيدي. والامور الحمد لله راه دازت بخير وعلى خير. واش الشعيبيه؟ نعم اسيدي. انت كيفاش هاد القضية هادي؟ كيفاش القضية ديالك انت اللي البرويطه ديالك خلاتنا في الخلا، كانت علينا تخلينا في الخلا. والله الا الحمد لله. شوف والله العظيم الا مرضي اللهم لك الحمد. الحمد لله. دابا سبحان الله العظيم هذاك السيد اللي سولناه قال لي غتمشي ليه لواحد الدوار هنا غتلقى واحد المعلم ميكانيك. سبحان الله الدار الثانية. السلام عليكم خوتي، السلام عليكم خوتي، نهاركم مبروك، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم خرجنا الوليدات الحمد لله باش نديو شوية الازر معاهم، ومنات حنا نفوجوا الشعيبيه تفوج الساعة. ايوا الساعة الطوموبيل وقفت لينا، وراه هذا هو الحديد القديم. وكان دابا عندك شي double V، شي double V، كانت عندك شي zèbre زرقاء اللي خلاتها عكوزتي. لا شوف كل واحد يمشي، شوف الاخوان كل واحد يمشي على قياس جيبوه على قدو. هذا هو الحديد المريض، كاين واحد يوصل لك الخلا ويحطك. لا لا الحمد لله، والله الا فرحان بها، اللهم لك الحمد، اجتزنا كتوصلنا بخير وعلى خير. وسبحان الله الدار الثانية زعما حنا قعدنا في هاد البليصه والسكن اللي حدانا سبحان الله الدار الثانية ما تعذبتيش. لا الدار الثانية دابا المشكل سبحان الله دقيت على خرجت لها مراتو قالت لي يلاه جا من الخدمة. سبحان الله. والله قالت لي راه مشى يصلح بحال التراكتور وجا، وبالفعل داكشي اللي قال لي هو. واحد السيدة الاخوان ميسر الله العظيم، سبحان الله العظيم، دايز مسكين عايز. وداكشي اللي كاين. المهم صوب لي داكشي بالزربه الحمد لله، كنلقى واحد داك واحد السنينات في l'embrayage طلعوا. ايوا الشعيبيه ملي كتبدا تسوق كتخربق على كلشي. لا لا والحمد لله، ضروري خصك تتعلم السوقه صراحة. بغيت نتعلم صراحة الحمد لله. المهم الاخوان جا بالزربه صايبه وداكشي، وعطينا داكشي اللي قسم الله. الامور دابا راه مزيان، وهاد الفليفلات ها هما تا هما. اييه غنديرهم معاك في خاطر الشعيبيه. ها كاين الشعيبيه شتي صافي اختي، راه تشحر هذا الشعيبيه، تشحر خاصو غير هذا، خاصو الشويبه براد بالشيبه. يا سلام، حيدوها اختي ياك. اييه لا شي خليك سير، هذا راه المساعد ديالك. واخا ما كنعاونكش انت كدير بحال، عرفتي شنو كدير؟ كدير بحال واحد النساء كدير لك طابليه مطروزه وتقعد عند الباب وتبدا تقول لهم حطوا الطوابل هكا، شوفوا العيالات اللي باقي ما غاسلين دوروا هكا، هي راه دايرة طابليه صافي. يا بسم الله، يلا توكلي على الله. اييه شعيب اختي راه نعاونك في هذيك المطيشه وداكشي نقادوها من بعد عاد. هي كنا غنديرو، بغينا نديرو الكفتة هي الاولى. لا من الاحسن هكا، هذه هي اللي خصها. حنا الفخر عندنا موجود اخوتي، حنا الفخر هنايا في هاد المدينة الصغيرة، خنشه ديال الفخر كدير 30 درهم. والطبيعة ربيعة. ها هي غتغلي علينا السوق. لا والله لا، الحمد لله رخيص الفاخر رخيص. باش ما نكذبوش على المتابعين، انت عارفني انا كنبغي الصراحة. خلطه الشعيبيه ديك الكفيته. الشعيبيه خلطتها راه خصني هذا تتشوى هذه. غنديروا لها الشحيمه شتيها؟ شتها راهي. اييه ها هي، ولكن هذه راه بغينا نديرو فيهم واحد اللعيبة طيباهم في الدار، واحد اللعيبة عزيزه عليك طيبناها. ملي خرجتي لل marché ديك الساعة راني درتهم في الكوكوط ورويت عليهم. عطيك موس ولا عاشق؟ لا لا يلا باش نعاونك في هاد شوية. واحد خريجة زوينة الاخوان، والله الا خريجة زوينة كاع اللي عند الوليدات الاخوان. اغتنم هاد الفرصة ديال هاد العطلة هادي، عطله بلا عطله، عطله بلا عطله، عطله معطلة والله. الوليدات بلا قرايه بلا حتى شي حاجة. حنا ملي كنا بصراحة ملي يعني ملي كنخرجوا داكشي راه كتكون السيمانة مزيانه عندنا، يعني عندنا تيخدام وتي حتى الوليدات راهم كيرتاحوا. تبارك الله على الشعيبيه، نتوما الفا تبيع الكفتة شوية وصافي، ما نعرف نصاوب بحالو. سبحان الله كيحطها مقاده. كل ال domaine ديالو كما تنقول. بعد شوية من العافية. يلا شعيبيه راه يدي طابت. الله يعطيك الخير. اها دابا غنديرو هكا، خلينا نقصونا هادي. اري نعاود الشعيبيه هادي ما نديروهاش الفليفلات، الفليفلات حتى الاخر، وهادو الشحمه، الشحمه خليها حتى الاخر ونديرو شي شوية. ضروري ما الشحمه، ما عنديش مشكل، واخا كاع ما ديرهاش ما كاينش مشكل كاع. يلا اري داكشي ديال اللي باغي بابا. تبارك الله على الشعيبيه. واش هذا طيبوها اللي درتيه ولا طيبتو لك؟ والله الا ملي مشينا لل marché قبيلة عاد. الله يعطيك الصحة. البنات قلت لهم قابلوه ليا، راني عندك هي طيبوها لي، هاري لي بنيتي. الله يحفظك ليا، الله يخليك ليا الشعيبيه. يا سلام. دابا طيب شي فين الشعيبيه؟ دابا طيبوها لي مع الشوا. فاش فكراتك القضية؟ واه في السوق حتى السوالم ولا الاربعة. لا الاربعة ما فيهاش طيبوهاري عندنا. لا حد السوالم اللي فيها طيبوهاري. اللي ما كلاش طيبوهاري في السوق راه ما تسوقش. وهذا الكامون. المهم نزيد غير شي حاجة غادي. غنقاد دابا اتاي. خليوها طيب على خاطرها. اتاي ديال الفاخر. يا سلام، شي حاجة اخرى عاوتاني. هو هذا اتاي نار مشبشب مشبشب. خاصها الفليفله تيتشوى. الله يعطيك الصحة الشعيبيه. بصح واش شتي كنتي حدانا؟ واه راه حنا مجموعين دائما. دابا ان شاء الله ربي كبير، ربي كبير ان شاء الله. الله يصاوب. ايوا الخدمة ديالك اخويا ما كتساعدش في هاد المدينة. والحمد لله. مرحبا بالعزاز الغاليين. الله يكبر بك. مرحبا بوليداتي. دابا انا لا حطيت لي طيبوها لي الشوعه كولي ياك. لا انا عارفك، انا دابا علاش دابا درت لك دابا هادي راه خطه، انا عارفك دابا اهم حاجة عندك هو طيبوها لي باش تقاول بينا. عطيك طيبوها لي وغناكل انا الكفتة. اري لي لا لا طيبوها. بسم الله. بصحتك اسيدي. والفليفله حتى هي ها هي اللي بغاها، اللي بغا يتولول. صح اللي فويمو ما تيسكتش من طبيعة الحال. هو حنا دابا غدانا خوتي، ها حنا وجدناه والخير راه في ديوركم. واللي كتوحم تجي اختها الشعيبيه بشرط يكون خوها الجيلالي باش يوصلنا بالبريويطه، على الله ما تحصلناش بحال اليوم. ونخلي الكلمة لخويا الجيلالي. ايوا اش غنقول لكم الاخوان، الشعيبيه طيب وانا ناكل. مرحبا بكم، ومرحبا بكم معنا الاخوان. ولهذا احنا وصلنا للفيديو، نهاية الفيديو، وغادي تبقاو معنا تنذوقوا شي شوية. بطبيعة الحال مش حنا دقنا طيبوها لي وغنشوفوا الشوا كيفاش غيطلع. هي لا ندير لك. مرحبا بكم. بسم الله. ها هو كويس ديالها تاع الفاخر. يا سلام، خذ وقول لي. بسم الله. عندك ما تقول يا شعيبيه؟ ياك. الله يعطيك الصحة. خويا الجيلالي بصحتك، الصحة والراحة. أنا راه ما مفكاش مع واحد الفليفلة طاحت ليا. وهنا غنقول لكم السلام عليكم وقيلا إخوان. وأجيو وزيدوا خلاص. نشكركم الإخوان على ال commentaire ديالكم الزوينة، وشكرا بزاف. محمد جيب طاو أجي. تحية لكم كبيرة والسلام عليكم. فيديو آخر إن شاء الله بإذن الله. السلام عليكم. راكم عزاز وغاليين، الله يخليكم لينا والله يخلينا لكم من طبيعة الحال، والله يخلي اللي عنده شي عائلة الله يخليهم مجموعين يا ربي. ولهنا تضر وليداتنا ووليدات امه محمد كاملين، الله ينجحهم. وخا هاد العام ما كايناش شي قرايه، ان شاء الله نتمناو خير. والسلام عليكم.